بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم أتينا لزيارة الابن أحمد، كان يعاني من رعاف بالأنف دائم طبعا، وانسداد بالأنف، وكان ما يقال كل 3 أو 4 أيام يصير عنده نزيف بالأنف حاد. ذهب الأهل به إلى الأطباء والمشافي، وعبث يعني بدون أي فائدة وبدون أي منفعة. والحمد لله عالجناه ببعض الخلطات. الحمد لله من اليوم الأول انتهى عنده الرعاف بشكل كامل، وأصبح المجرى التنفسي عنده سليم 100%. تواصلنا مع الأهل الحمد لله وبشرونا بهذا الأمر. أتينا اليوم لزيارته وللتطمن على حاله، وهذا هو إن شاء الله أمامنا أحمد يكلمنا عن نفسه. إيش كنت سابقا تعاني يا أحمد؟ في تواني دم إيه؟ و كان أنفك يظل مسكر دائما أيوة. وشخير بالليل لما تنام، وفي دم مسدود دائما وبعد ما عالجناك وطبت شلون صرت؟ كويس. الحمد لله ما عاد يطلع من أنفك دم أبدا. الحمد لله هو شفي بشكل كامل الحمد لله من مسألة الرعاف بالأنف. الحمد لله احنا عالجنا ناس كثيرين الحمد لله سابقا، بس ما كنا نظهرهم على الشاشات. يعني حديثا بدأنا نظهر المرضى لدينا. أنا أذكر أحد الحالات كان يعاني من رعاف الأنف لمدة 10 سنوات، والحمد لله من المرة الأولى ذهب الرعاف عنه بشكل كامل، وإلى الآن أهله يراسلوني ويبشروني أنه ما يقال صار لنا اليوم ما يقارب 2 على علاج الحمد لله. شوفي تماما من مسألة الرعاف، ومن مسألة انسداد الأنف، ومن مسألة الجيوب الأنفية، ومسألة الشخير الدائم. فالحمد لله يتوفر لدينا هذا العلاج، والخدمات التوصيل والشحن إن شاء الله متوفرة إلى كافة الولايات أو الدول العربية. ونسأل الله الشفاء العاجل لجميع مرضى المسلمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.